صباح الخير، مبروك يابا، مبروك التأهل. تأهل شنو؟ الفوز. الله كريم منا للتأهل كأس العالم. المهم تأهلنا. الشخص الوحيد اللي ما فرحان بهاي المناسبة ليونة. ها شوفوها ليونة، ليونة ما فرحانة، تقول ليش انا مبدلة بدي اروح للروضة احتفل هناك ويا الطلاب. انا ليش لو سويتوها عطلة يومين؟ على يا اساس؟ والله بابا لو علي غير هسه اوديك للروضة والغي العطلة، والله العظيم والله العظيم والله العظيم. انا هسه غير يعني كلش متاثر بيك، متاذي عليك، بس ما اقدر افتر بالشارع لان اكو ناس تعبانة رمت طلقات، فنخاف احنا عمي. ليونه حبيبتي، وعد من يمي الك اليوم اخذك بالسيارة افرك، okay؟ لا تردي تروحي الدوام؟ تردين عطله ولا دوام؟ والله العظيم هاي الضحكة مال بكي، انا ادري. تعاي بابا، بس وعد مو تعاي بابا، بوسه. يلا لا تضوجي لا تضوجي، راح اشتري لك، راح اشتري لك وشرط باي بلف.